انا هي ساره الهداره، عندي بزاف ديال الصحابات وما تنحمل حتى وحده، كلهم عندهم الزهر الا انا. ما عرفتش علاش. اي وحده تعرفت عليها ضروري ما تلعب ليها اللعبة ونخسر ليها حياتها. قلبي عامر غير بالحقد، ما عرفتش نتخلص منه. اللي خرجت عليها تنسوسها، تكملت الصلاحية ديالها، ما عندي ما ندير ليها. bye bye، ما بقى عندي ما ندير بيك، وتنقلب على وحده اخرى. ما نقدرش نجلس بلا صحابات، ضروري خاصني شي وحده باش ندوز الوقت. Stop، سالينا، انا باقا صغيرة والف واحد يتمناني. حنا رضينا بالدل والدل مرضى بينا. هاد الكلام ماشي ديالك، ياك لاباس؟ 7 شهور وحنا دابا مع بعضياتنا، تتبغيني وتنبغيك، عمرك ما حسستيني انني كبير عليك وفايتك ب25 عام. شكون اللي عمرك عليا؟ مسيكين تيسولها شكون اللي عمرك عليا. انا ساره ومن لا يعرفها، هذه هي خدمتي، ما عندي ما ندير. انا قلت ليها وهي طبقات. بغيتي تهلا فيها، شيطان عليك الفلوس وقدام عينيا. ايوا الا بغيتو تضروني انا غنضركم قبل ما تضروني. علاش ما اختاريتينيش انا؟ ياك انا صاحبتها وكنت قدام عينيك، هي زعما احسن مني؟ والله لا كانت ليكم. صافي طرقنا هذا المسمار. هادي راه حنان صاحبتي، كنت خارجه انا وياها وحبس علينا بالطوموبيل هاد الشيباني واختارها هي، قال ليها غندير لك الجنة فوق الارض، اللي حليتي عليها فمك غتلقايها. ما فهمتش علاش اختارها هي، وحتى انا زوينة وحسن منها، ولاني ما شافش فيا. كان تيبغيها وتيحماق عليها، ولاني انا عمرت ليها دماغها وقلت ليها يا الحمقى اش غديري بيه؟ قد باك غيدوز معاك يومين ولا 3 ايام وغيجلس لك في القنت. ايوا هي دغيا تاقت بيا حيت عارفاني انا تنبغي ليها غير الخير. ايوا شنو، الواحد هو اللي يبغي الخير لصحاباته. اما فاطمة الزهراء هذيك ساهله، 2 كلمات لا ثالث لهم. قلت ليها اختي فاطمة الزهراء بغيت نقول لك واحد الهضرة ولكني حشمت. وقولي يا اختي راكي خلعتيني، اش كاين؟ حنا راه خواتات، ما تخبي عليا حتى حاجة، ولا كنتي باغا مصلحتي قولي ليا. ايوا يا الهبيله، كون كنت ما باغاش مصلحتك كاع ما نعيط لك ونقول لك هاد الهضرة. ايوا سامعي شتي يجيك مليح. شتي داك الغزال ديال خطيبك شتو بعينيا، بعينيا اللي ياكلها الدود، تابع وحده وماشي اول مرة، دابا تقريبا شي 3 ولا 4 المرات، كل مرة تابع نوع. ايوا اختي اللهم اني قد بلغت. يا اختي ما تقوليهاش. اويلي عادل يتبع البنات، ما يمكنش. ايوا هي دابا انا تنكذب عليك، ونوضي الله يجيبك على خير. شتي عادل ديالك ويتبع الكلبات ماشي غير البنات، تيدوخ عليك، وراني تنشوف كل شي بعينيا وما كنتش غنقول لك، ولكني ضميري ما تيقدرش ما تيصبرش. ايوا اختي هادشي اللي كاين، اللهم اني قد بلغت، دبري راسك. هاي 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 الثقة في النفس، عادل ما يقدر يتبع حتى وحده، ومالك انتي زعما شكون هي؟ ايوا دابا الله يكون مع داك عادل، كحلها مسكين. وفعلا البنات سيمانه المشاكل وتفرقوا، وحتى انا تفرقت منها، ما عندي ما ندير بالمشاكل والتنواح. اما صاحبتي شيماء هاديك بوحدها دزت ليها من البلاصة الحساسة، تصاحبت مع الويساتها وعجوزتها، هي اللي عرفتني عليهم، ما عندي ما ندير ليها، ما ضربتهاش على يديها. قالت لي يلا تعرفي على عجوزتي والويساتي، قلت ليها بسم الله، داكشي علاش تنقلب. شهرين البنات كانت في دارهم، مطلقه. واش بغيتو نتوما تجلسوا في الديور وانا نجلس ندور؟ ما وصلتهاش، ما مشيتش عندها، حيت سمعت واحد التنقنيقه قالت لك ساره عمرت لويساتها وعجوزتها. حطيتي عليا الباطل، دابا تيتسمى حطيتي عليا الباطل، زعما انا اللي فرقتك على راجلك. واختي الله يستر، انا تشكي فيا، انا نعمر عجوزتك ولويساتك. ايوا ما بقات صحبه وصافي. واختي هداي عليا، هما اللي تيقولوا هاد الهضرة، والله ما بقيت فاهمه والو. كيفاش زعما ما فاهمه والو؟ وعرفتي كنت عارفي هما اش تيقولوا فيك، ولا اني خليني ساكته احسن. ايوا اللي حفر ليا هاد الحفرة بغيت ربي يخلصو، واخا راه هناني من هاد الزواج النايح. 100% عاقت بيا بالحق، فلت. حتى هي كانت طالبه عليه، كانت باغا تطلق، كانوا عندها المشاكل مع الراجل ومع العجوزة ومع اللويسات، داكشي علاش انا لقيت منين ندخل، عاقصتهم وهما يتفرقعوا. ايوا هكاك البنات ما تدعرتش، عاودت شحال من مرة، ولكني هاد المرة حصلت حصله ديال الكلاب، وبسبب هادشي اللي درت دوزت 3 شهور ديال الحبس. ايوا ماشي سهلة، دارت لي عقل عمر داود ما يعاود. يا اختي شكون تلاقيت اليوم؟ ساره، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ وفين غبورك يا صاحبتي؟ ايوا الصدفة هادي، غير قولي لي جيتي ديري في هاد العمارة. غير سكتي يا اختي، جيت عند الطبيب ديال السنان ما عرف واش كاين ولا ما كاينش، وقولي لي انتيا اجيتي ديري هنا بعدا. ناري ناري يا اختي ما تقوليش ليا على الدراس، دوزوها عليا. ايوا انا اختي جيت عند خطيبي هنا، محامي الطبقة الثالثة، المحامي كمال. ايوا قولي لي يا الصاحبة، هاد الزين كامل وهاد انتي كامل، كاين شي مسيو بعدا تزوجتي ولا مازال؟ ايوا الزين ها هو، والزهر والو، الله يعطينا الزهر الخايبات. ايوا الله يسهل عليك اختي ساره، والله الا الرجال ما بقاوش كاع تيشوفوا هاد الزين كامل، ما شافوا حتى راجل. ايوا واش غنديروا؟ والله ما غلط اللي قال الحلوف جالس في الديور والغزال في الزناقي تيدور. يلا الزين شفتك على خير، خاصني نمشي، خطيبي قال لي ما تعطليش. يلا ساره نتقاشعوا، التليفون بيناتنا. ايوا ما تغبريش ما تغبريش، وسيري الله يعطيك غباره تغبرك، محامي على قدو في دقه واحدة. انا ساره ومن لا يعرفها، ما قدرت ندبر حتى على شاوش، وانتي يا المقوبره محامي هذه كي دارت ليها. اويلي على فقصتي، كاع الخايبات تزوجوا بقيت غير انا، وليني والله لا بقات فيك. ومن ديك النهار خديت التليفون ديال خطيبها المحامي سي كمال. في الاول بديت تنتواصل معاه بحال شي زبونه ديالو، ولكني من بعد بقيت تندخل معاه بشوية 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 حتى بديت نهضر له على خطيبته، وبديت تنقول له شي كلام ما نقول لكمش كيفاش داير، حيت انا تنعرفها من قبل، كاع داكشي اللي عارفاه عليها قلته. هو كان غادي معايا في الخطة، تيقول لي زيدي قولي شنو كاين بصح، انا كنت غنتزرف، ولكني هو كان غير تيجبد ليا لساني. والاكثريه من اللي قال لي بلا ما تبقاي تواصلي معايا في التليفون، هضري معايا غير في الواتساب وصيفطي ليا غير اوديوات، راني ما تنكونش مسالي. ايوا انا اختكم غير حمقى وقالوا ليها زغرتي، بديت تنقول ليه اللي كاين واللي ما كاينش، وهو تيتصنت ليا وعاطيني الخاطر. هو متفق مع خطيبته وباين عليه تيبغيها وتيموت عليها، وراها les audios ووراها الرقم، وعرفات بانني انا اللي دايرة هاد الشيء كامل. وانا زعما حاسبه راسي مطاوره، مع من درتها؟ مع محامي جاب ليا التمام، عاون خطيبته ووراها شنو غدير، ودعاتني بتهمه التشهير، بانني تنعاير فيها وتنقول عليها كلام ما كاينش، وبانني بغيت نفرقها على خطيبها. المهم عمرات عليا ال dossier، وبطبيعة الحال تهمه ثابتة عليا، الاوديوات عندهم. ايوا هادي ما كنتش ضاربه ليها الحسبة، حفرت حفره وغرقتها، غنطيح فيها بوحدي. ايه البنات، 3 شهور ديال الحبس، صدقت لا ديدي لا حب الملوك. توسخ ليا ال dossier. شكون هاد الراجل دابا اللي غيجي يتزوج بيا؟ وليت تنقول غير اللي كان، المهم نتستر وندير وليداتي. فين هي ديك ساره اللي كانت دافعه كبير؟ انا درت الذنب ونستاهل العقوبة، وطباخ السم ضروري ما يذوقو. انا ضيعت المستقبل ديال بزاف ديال البنات، وجاب الله شكون ضيع مستقبلي. هذه هي الدنيا، اليوم عليك وغدا عليا.